السلام عليكم ورحمة الله إخواني، أهلا بكم في فيديو جديد على قناتكم شاهد معي. في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا واحد السواقة اللي هي زوينة بزاف وكتجي مزيانة وخفيفة وظريفة من داكشي الرفيع. كيف كتشوفوا هذا الكم اللي كنخدم فيه دابا، كنبداو الزواقة ديالنا من بعد ما نرشموها طبعا على حسب الرشمة اللي غادي نديرو في وسط الكم. كنبداو بالدبانة في الأول لأن ما كنديروش الكمام يعني بالزواقة كاملين، كنديرو النص بالدبانة والرشمة كتجينا في الوسط ديال الكم. وهذا اللي كتشوفوا هذه راه جلابة، هذا الكم ديال الجلابة إن شاء الله. ها انتم كتشوفوا الخدمة ديالو، كندرزوه بال quatre fils الزواق ديال المعلم، وكنمشيو بالدبانة في الأول. ملي كنوصلوا لهنا كنديروا هاد الدولارة، كنديروا واحد الدبانة كندوروا فوق منها بالضرس، هاد الحالة هادي كنسميوها الضرس، حتى نقربوا للنهاية، وكنديروا عاوتاني دبانة واحدة أخرى في النهاية ديال الدولارة، وكنزيدوا النص الثاني ديال الرشمة. نفس الشيء عاوتاني كما درنا في الأول كنديروا في الثانية الدبانة والضرس موراها، حتى كيبقى لنا غير المسافة أو القياس اللي غادي نديروا فيه الدبانة الأخرى، وكنديروا الدبانة كنزيدوا واحد شوية وكندوروا نرجعوا عليها من الفوق بالطرسان واحد حتى للنهاية ديالها. ملي كنرجعوا بالطرسان حتى للنهاية كنعاودوا نجيو ديك الساعة بالضرس بحال هاد الشكل هذا اللي كتشوفوا. هذا هي انتم كتشوفوا هذا هو الضرس اللي كنديروه. هذه دابا كنمشيو للمشيه الاخرى حتى للنص ديال الزواقه، كيكون عندنا مطراسيه بالستيلو، طبعا ستيلو اللي كيتمسح ماشي كيكون ستيلو يعني عادي اللي كيبقى لاصق في الثوب. الستيلو اللي كنستعملوه في ال traçage كيتبخر عا بالمصلوح ولا بالبريكه او لا باي حاجة سخونة كيحيد. كنديروا هذا المثلث كنعاودوه من الداخل باش كيجي عامر مزيان، نعاودوا له الطرسان الثاني من الداخل حتى لهنا، وكندورو نخرجوا ونطلعوا بالضرس حتى للفوق، كنديروا واحد التاج من الفوق باش كيعطينا داك الديكور الزويون من فوق من فوق الزواقه طبعا. وها انتم كتشوفوا كيف غادي يجي في الاخر، جاي ان شاء الله داكشي ممتاز. دابا كنهودوا الرشمه ديالنا، الكم كنديروا فيه غير رشمه وحده لانه ما تيكونش باش ما يكونش عامر بزاف، والنص الاخر ديالكم كنكملوه بالدبانه. وفي العمارة ديال الجلابه كيف كتشوفوا عملنا لها جوج ضفاير والطراسن حمرين بيناتهم اللي خدمنا بالطراسن حمرين، والزواق غيكون بالذهبي، والضفاير طبعا كيف كتشوفوا هما بالذهبي. درنا لها جوج عمارات يعني في الكمام وفي الطوق، وكنكملوا لكم ديالنا بالدبانه حتى النهاية ديالو. ومهم هذا الموديل كيطلع زوين بزاف، انا صراحة كيعجبني في الشكل ديالو ملي كيوجد، وكيعجبني بزاف صراحة. انا يعني كنخدم ولكن كيعجبني هذا الموديل هذا بزاف. اذا اخواني هذه هي النتيجة، هذه الزواقه ديالكم كتجي فيه هنا في الاول ديالو الدبانه، في الوسط الرشمه، وفي الاخر ديالو عاوتاني الدبانه كنكملوه بالدبانه. هذه لكم ديال الجلابه مخدومة بالصم. انتم اللي كنقسمو لكم هو هذا كيعطينا هذا الشكل هذا. كنتمنى هادشي ينال الاعجاب ديالكم وديروا اشتراك في القناة، وتحياتي لكم، ونتلاقاو ان شاء الله في الزواقه الصدر في الفيديو اللي وراه هذا. اذا اخواني هذه هي الزواقه الصدر، حتى كيجي الصدر ديال الجلابه. نحاول نقرب ليها مزيان. ها انتم كيف جات، نفس الديكور ديالكم. كنبداو بالدبانه شوية من الفوق، كنديروا جوج رشمات في الصدر، دوره الصدر من تحت والطوق من تحت، كنديروا الدبانه.